Bon, على بالي ça se voit pas, mais انا حشام. Voilà, ديزابونوش la chaîne YouTube. كاع الناس sans exception اللي يعرفوني في les vidéos ما يعرفونيش en vrai، كي يتلاقاوني في la vraie vie كاع يقولوا لي مراد على في les vidéos ضحك وهنا حشام. ماكش قاعد ضحكنا خويا، ضحكنا شويه. والو. Et c'est normal شريكي، parce que انا كي راني ندير في هذا البودكاست راني وحدي في chambre، ما كان حتى واحد. اذا تبان لي نرقص الرقصه تاع الكركدن، نرقص الرقصه تاع الكركدن parce que اني وحدي، ما غاديش ندير هادو الطبايع برا مع عباد ما نعرفهمش، مع صحابي اللي ندصرهم بالك، mais مع عباد ما نعرفهمش خطا. صار لها كيما تكون في ال salle de bain وحدك، تبقى تشوف في المرايه وتبقى دير في les grimaces bizarres. ديروش les grimaces نتوما في المرايه؟ Parce que انا des fois. Bon, الحشمه بصفه عامه تخليك ما تهدرش بزاف. انا par exemple كي يكون مريح مع وحدين ما نعرفهمش ما نهدرش. Tout d'abord j'analyse l'ennemi, 1 mètre 60, 60 kilos, oh my God. Mais نقعد ساكت ما نهدرش، le trésor dans la bouche. Mais des fois نكون مريح مع عباد يحشموا كيفي وماشي مداصرين بعضياتنا، يعني ambiance تاع ايبيزا. بطاطا غلات ولا؟ Problème، اقسم بالله لا الحشمه problème، ما تخليكش تافونسي في حياتك. Tout d'abord ما تافونسيش في الحياه العاطفيه، capable normal تخسر l'amour de ta vie parce que حشمت. سلام، ça va؟ Ça va، لاباس الحمد لله. كي سموك؟ Ça va, ça va, ça va الحمد لله. عينيك شابين. الحمد لله، الحمد لله، ça va, ça va. J'ai perdu l'amour de ma vie. ما تافونسيش في قرايتك. الناس بكري يقول لك تلت بني ادم ما يتعلموش، متكبر واللي يحشم واللي فيه la diarrhée. مش انا اللي نقول، ناس بكري قالوها. Puisque انت حشام عزيزي المشاهد ما غاديش تافونسي في القرايه. بوقل. 1 + 1 5 55 155 105. وثاني ما غاديش تافونسي في الرقيص. Attention, c'est très important الرقيص. Jamais في حياتك ما غادي تشوف واحد حشام يرقص. انا jamais ما رقصت في حياتي. علاش؟ Parce que انا حشام. ركز معايا، هذا البودكاست فيه شويه تخمام. اذا كنت حشام faut pas ترقص، il ne fallait pas ترقص، la conjugaison. و même لا بغا في عرسك والناس يقولوا لك نوض ترقص منا، لا ما تنوضش، خطا، parce que تطلق نهار عرسك. انا قلت لك après دبر راسك. Je demande divorce. ما تظلمينيش، هذا مرض سميتو la scopo، كي يجيك تولي ترقص كيما هكا. Oui, la scopo. À un moment donné في حياتك غادي تكره من الحشمه، غادي تقول غادي نقلع الحشمه وغادي نوعار. خطا، parce que الحشمه عاشت معك في حياتك، ما تبقاش تقلعها فجاه. T'es pas crédible كي تلعبها واعر شريكي، ما تجيش عليك. Oui زين، كاش دانون ولا خدوتك راهم حمرين. كاين اللي يقول لك بلي الحشمه c'est une qualité, c'est un défaut. الحشمه ما تخرجكش في هذا الوقت parce que حتى واحد ما راه يحشم. على سبيل المثال انت حشام، bien évidemment تحشم باش تقول لا. Et des fois يبروبوزو عليك شي صوالح كاكا، oui c'est obligé باش تقول لا، mais انت تقول لهم واه parce que انت حشام، parce que انت احمق. Bon مراد، راني نشوف فيك راك كبرتي، يعني je pense le moment باش نزوجوك. واه ماذا بيا. اي راها بينت لي على بنت صاحبي محمد. كون بنت صاحبك محمد؟ واه. هذيك اللي مربيه البوكله؟ واه. هي شا قلت، نزوجوها لك ولا لا؟ والله ما على بالي، على بالك parce que يعني زواج مشروع، هذو صوالح مكاتيب، انت بروحك تعرف يعني والله لا. عيد صبر وما قديت وهاك، ما قديت وهاك. بسم الله الرحمن الرحيم. Si وصلنا la fin تاع la vidéo، اذا عجبتك j'aime باش تونكوراجيني باش نكمل ندير les vidéos. ما تنساش تابوني في la chaîne YouTube، انا قرب نوصلوا 100,000 abonnés, ça fait plaisir. Et كيما راكم تشوفوا je partage mes défauts avec vous, je suis généreux, soyez généreux et partagez la vidéo. بالنسبه للناس اللي راهم abonnés في la chaîne، كاين واحد العفسه كيما الجرس جايه قدام ال bouton تاع abonner، كليكو فيها باش كل ما نحط فيديو يجيكم notification، كيما هكا ما تراطوش les vidéos تاعي. ميرسي. 155.